السلام عليكم اخواتي، واش راكم؟ راكم لاباس؟ صحة لاباس. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا معي خواتاتي، انا ندير بربع حبات بيض وبعد نعاود ندير لكم. صفرات. صفار البيض او البياض البيض، رميتش هذيك، ما نرمي والو، انا نروح نرمي نجي القطرة صفراء تخلط تخلط. يا الله يا كريم، شوفوا معايا نقدم لكم هذيك هذه. وهذا السكر قيمة كاس بهذا العبيرة، بصح انا نقص منه جوج مغارف ونص، جوج مغارف ونص. عبرتهم بهذا الكاس، انا نقص واحدة زوج نضربها بهذا الباتير تاعي، يعني جبدتو. بهذا الشكل نكتفي بهذا القطر. انا شوية نتقلق والله. هذه نروح نجيب لافوي تاعي يا الله يا كريم. نقول لكم واحد الحاجة تصدقوش، انا نخدم حاجة يا نخدم يا ما نخدمش كاع، يا تخدم الفداية تخدم يا ما تخدمش. نسيت نقصها ملح، انا ديما ملح لازم شوفوا قصها على بهذا الشكل. سنزلة السنتر تاعي يرتاح على بالي، قلت لكم الزنزلة، فهموها كي نقول لكم الزنزلة. واخيرا قلنا بهذا الشكل، هيك بهذا الشكل. يجي جرواس حابة. العبيده يا ناس، بالي ما تعرفوش اللغة تاعي. خليه وين راح؟ نجبد بهذا وخلاص، نجبد بهذه. راح للغراف، قلت لكم الفوضى الفوضى. شوفوا ندير معها هذه الخميره تاع الكاطو، قطرات من هذا مضطرة أنني ندورها بهذه، ما عنديش الأخرين، ما همش هنايا كامل مخملين يا أخي، قلت لكم هم مخملين. شوية نكتفي بهذا القدر. شوف نكتفي بهذا القدر. كما العادة لازم تكوني سخنة الفور على 125 درجة. يا الله يا كريم. هذا المول بالشكل هذا. شوفوا معايا بدلت ال moule، شفت هذاك ال moule كبير عليها الكمية، راكم عارفين انا غير راني ناسيه كل حاجة، راني ناسيتها. راني درت هذا ال moule شوية. شفتوا يا خواتاتي، شفتوا القمار ديال اللي خسروا السوق، قمار دي حنا نقولوا له. انا ابني الصغير هذاك هو جاي يخسر عليا كلش. شوفوا انا كنت نهضر direct في الفيديو، دار لي الفوضى وراهي قاعد يفتي عليا، مش عارفه كاع واش حاب، مش عارفه كاع واش، مش عارفه كاع واش راهي حاب. شوفوا دوك، شوفوا نعطوا لها خبطه. اييه نقلبها يا خواتاتي. والعجينه الثانية نعلم فيكم باش ما تتلفقوش. يا الله يا كريم. الله يا كريم. نفسه. نفس المقادير خوتي، نفس المقادير، نفس المقادير. نكتفي بهذا القدر. تقلبتين يعني هي ميزاني انا ياكم بالكم انا خشيت شوية رقيقه بصح ما عليهش normal. نخلط هنايا بينا. شوفوا يا جماعة جاي فصل، ها شوفوا معايا، شوفوا جاي هشيش، جاي فصل، ها شوفوا يا جماعة، شوفوا جاي يهبل يا بنية. الطريقة هذه جربوها ما تندموش، تخدموا ال pâtisserie وتنجحوا فيه، فهمتوني؟ نزيدها غير شوية على بالكم دوك الحركة يا خالي الهبال، انا الهبال يا جماعة. راح ندير له tarte غير صغيرة على بالكم، انا قسمتها على زوج. نرجع لكم هذه راح ندير عليها الاخرى على بالكم. شوفوا جماعة شوفوا حتى وراح ما نكذبش عليكم، راه منها رقيق بصح normal تكون وسطها. هذه واحدة واخيرا لصقتها، نديرها واحدة كيما هيك من هيك هكا، واحدة على واحدة هكا. دوك تشوفوا كيفاه تتخلعوا كيفاش رجعتها على بالكم. انا نعرف كيفاش ندير ال système d'exploitation تاعي، قريت programmation يا جماعة. هذه جات تفصل على بالكم خير من الاخرى، نقسمها على اثنين. شوفوا معايا خواتاتي، بامكانيات بسيطة تفرحوا اولادك. هذا عيد ميلاد ابني الصغير ويا سلام عليكم.